سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. أول وزير للدولة العثمانية ولد في القرن الثالث عشر الميلادي، وينتمي إلى عائلة عريقة خدمت الإسلام لقرون، فهو شقيق أورخان غازي وابن عثمان الأول وحفيد البطل الكبير الغازي أرطغرل رحمهم الله جميعا. إذا من خلال حديثنا في هذه الحلقة سنتعرف على وزير الدولة العثمانية علاء الدين علي، أو كما يطلق عليه علاء الدين باشا. وهل لعب علاء الدين دورا في الإدارة العثمانية؟ وكيف ومتى مات علاء الدين؟ علاء الدين باشا هو أحد أبناء عثمان غازي مؤسس الدولة العثمانية. وبعد وفاة عثمان غازي تولى علاء الدين وأخيه أورخان جنبا إلى جنب الإمارة العثمانية. وفي نهاية اللقاء تخلى علاء الدين عن تولي أمور الدولة، وتم تسليط الضوء على شخصيته المتواضعة في المصادر التاريخية. ويعتقد أن علاء الدين فضل أن يعيش حياة الدراويش في منزله في بورصة، وقالت بعض الروايات أنه كان ذو فطرة متدينة وتصوف زائد. وتولى فيما بعد بعض المهام في الدولة العثمانية، وشارك في بعض الرحلات الاستكشافية بناء على طلب أخيه السلطان أورخان غازي. وحسب بعض المصادر فقد لعب علاء الدين دورا في تأسيس نظام الوزير، وكان أول وزير للدولة العثمانية، كما إنه أول فرد في الدولة العثمانية يستخدم أو يطلق عليه لقب الباشا. كان من أهم أعمال علاء الدين باشا هي الأنشطة التي أظهرها في التنظيم الإداري والعسكري للدولة العثمانية. وأثناء قيادته للجيش قام بتغيير لون أغطية رأس الجنود من الأحمر إلى الأبيض لتمييز الجنود العثمانيين عن جنود إمارات الأناضول الأخرى، وإنشاء الديوان وارتداء العمائم الملونة في الديوان، وطباعة النقود تنسب إلى علاء الدين. اتفقت أو اختلفت الروايات عن شخصية علاء الدين، إلا أنه من الواضح أنه قام بإعادة تنظيم الجيش وهيكلته، وكان قائدا له في معظم المعارك، وكان له دور بارز في التنظيم الإداري والداخلي. وقام بإدخال نظام نقدي وعملات فضية منقوش عليه اسم أخيه أورخان، وكان سندا لأخيه أورخان، ولم يذكر التاريخ أي مشكلة وقعت مع أخيه. ولعل أهم محطات علاء الدين الحربية مشاركته مع أخيه السلطان أورخان في قيادة الجيش في معركة مالتيبي، التي انتصر فيها العثمانيون على الإمبراطور البيزنطي أندرونيكوس. ولا يعرف بالضبط كم عمره ولا أي سبب مات، فقد أمضى السنوات الأخيرة من حياته في منزله، ويقال أنه توفي في قلعة بيجا في عام 1333، ويقع قبره في مدينة بورصة، ودفن في قبر والده عثمان غازي. في نهاية الحلقة لا تنسوا دعمنا باللايك والاشتراك بالقناة كي تصل لكم حلقاتنا أول بأول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.